مرحبا حبايب قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة الجميع إن شاء الله، ورشاقة حلوة للجميع يا ربي. اليوم عندنا مشروب أو وصفة راح تاخدوها للسعال وللقحة، مع إنه هسه دايرة هاي الإنفلونزا والقحة وأني من عندهم ما خليت شي ما أخذت، فالحمد لله مع هاي الأشياء اللي أني نزلت لكم مال التفاح. فكلش وصفة كلش حلوة للسعال او القحة. وهاي الوصفة انه اني جربتها همينة بهاي الفترة، انه اني كنت بيها مريضة وعندي القحة فظيعة، يعني السعال يعني بالليل ما تخليني انام، فاخذت هاي الوصفة رهيبة. وهسه الكل عندها موسم هاي الانفلونزا، شوية انه انا اوقف الفيديو اقح وارجع لكم، لانه القحة فظيعة فظيعة فظيعة، يعني كلش، مع انه هسه دايرة هاي الانفلونزا والسعال القوي، الاطفال الكبار للصغار، انطوهم هاي الوصفة على ضمانتي، راح تتخلصون من عندها، وراح يلين الحلق ويلين الصدر كله، لانه تاخذون هاي الوصفة ان شاء الله تحبوها 3 مرات باليوم. خذوا هاي الوصفة على معلقة طعام وراح تدعوا لي بهاي الوصفة، وراح تتخلصون من السعال او القحة. تعالوا هسه اشوفكم الوصفة اللي اني سويتها والحمد لله صرت زينة عليها. تعالوا وياي. وهسه راح نبدأ الوصفة مالتنا، الوصفة اللي مال القحة او مال السعال. هواي تكتبوا لي حتى على الانستغرام انه تريدون وصفة انه تخلصكم من السعال. قبل فترة نزلت لكم المشروب واني استفاديت من عنده الحمد لله، وبلشت اخذ هاي الوصفة الثانية، فحبيت انه همين انزل لكم اياها حتى تستفادون من عندها. شنو اللي عندنا وشنو اللي هو ناخذه؟ عندي هنا 3 معالق من الراشي او الطحينة، راشي او الطحينية، اخذت 3 معالق. هنا عندي حبة البركة او حبة السوداء، تريدون تطحنوها تريدون بهذا الشكل. اذا للاطفال اطحنوها حتى من تنطوهم المعلقة ياكلوها يقدرون، بس للكبار عادي حتى لو تقدرين، هي كلش مفيدة. اذا انتي هيج حبوب وتاكليها وتكسريها بسنانش مفيدة للاسنان، فانتي بعد اختاري. اذا للاطفال لا اطحنيها، لانه هم راح يتقبلوها وهم راح يقدرون يعني يكسروها. زين، فهسه قلنا معلقة طعام من حبة البركة، 3 معالق من الراشي، معلقة من اي نوع عسل، اي نوع عسل تخلين. ناخذ معلقة طعام من العسل، معلقة وحدة من زيت الزيتون، يعني معلقة طعام انا اقصد مو الصغيرة، معلقة طعام. راح ناخذ زيت الزيتون، خلينا نجيب المعلقة. هسه راح ناخذ معلقة طعام من زيت الزيتون، معلقة طعام من حبة بركة، لأن إلي فأني أحب يكون يعني حبوب هذا. زين، وهنا عندي العسل، راح أخذ همينة معلقة طعام. العسل أي نوع، يعني ما تقولون أصلي ما أصلي، أي نوع عسل عندكم تاخذون معلقة طعام. وهاي بعد ما خلينا كل الكمية بهذا الشكل. قلت لكم للأطفال إذا تريدون حبة البركة طحنوها، وإذا للكبار عادي يقدر ياكلها بهذا الشكل. شو وقت راح تاخذوها؟ تاخذين 3 معالق باليوم، معلقة الصبح، معلقة الظهر، معلقة بالليل، يعني ورا الأكل قبل الأكل عادي. المهم تاخذين 3 معالق من هاي، حتى لو تقدرين تسوين أكثر من هاي إذا أنتوا أكثر من شخص واحد إنه عنده سعال أو عنده قحة، تسوين كمية هواية، وكل واحد تنطيهم معلقة طعام من هاي الكبيرة. الصبح معلقة، الظهر معلقة، وبالليل معلقة. والأطفال إذا هاي طحنوا لهم إياها الحبة البركة. وهذه وصفة كلش رهيبة ومجربة وناجحة 100%، وتستفادون من عندها. والعسل قلت لكم أي نوع عسل عندكم، مو إنه تجيبين أصلي وماكو أصلي، لا، أي نوع عسل تجيبين. وزيت الزيتون، حبة بركة، والراشي أو الطحينة. وصحة وعافية للجميع إن شاء الله. الكل اللي ياكل هاي الوصفة او ياخذها ويصير زين، يعم الفيديو على اقاربه، على اخوته، على خواته اللي عندهم السعال او القحة. من تجربتي 1000000%، جربوها
واكتبوا لي شنو اللي صار وياكم. بس أهم شيء الاستمرار وياها وياه، ما هاليوم أكلتوا باكر ما أكلتوا، لا، تستمرون عليها راح تروح عندكم السعال أو القحة. وصحة وعافية للجميع. هاي وصفتنا بعد ما سويناها، سهلة وبسيطة. ماكو بيت هسه بالشتاء ما عنده الراشي، ماكو بيت ما عنده عسل، ماكو بيت ما عنده زيت الزيتون، ماكو بيت ما عنده حبة البركة أو حبة السودة. فهاي الوصفة اعتمدوا عليها للكبار للصغار، تنطوهم هاي الوصفة من معلقة طعام إلى معلقتين طعام. تاخذون هاي الوصفة راح تفيد الكبار الصغار، وراح تشافون كلكم وتخلصون من السعال والقحة هاي اللي كلش مزعجة أكثر شي بالليل. وهسه راح تكتبوا لي الكل صار عدا هذا الشي، صار عدا السعال الكبار والصغار، لأنه هسه منتشرة هذا الفيروس الإنفلونزا هاي على الكل. إن شاء الله استفاديتوا من وصفتي اليوم واستعملوها، وادعوا لي على هاي الوصفة الرهيبة. لا تنسون اللايك والاشتراك، وأنا أحبكم هواي. مع السلامة.